في قرن ومضى علينا الرؤون كذا. يا رب صد علينا الحين يا رب، تملأ المكان سكيب عجيب يا رب الروح. رب عايزين نسبحك ونعظمك. يا رب بقوة روحك رب قدس قلوبنا، قدس أفكارنا، قدس احتياجاتنا. صد علينا الله ولتملأ المكان، صد علينا الله ولتملأ المكان بسكين من عجيب من روحك الحنان. هلا نحن نسأل إيه
بس يا رب تأمينك يا رب سامحني يا رب تأمين يا رب عايز نشوفك يا رب. أمين يا رب. يا واسم يا رب نطلب يا رب أنك تمتلكنا الآن يا رب باسم يسوع. تحالي بروحك فينا يا رب نشوفك النهاردة يا رب أزالك تملى المكان يا رب نشوفك النهاردة يا رب تمينا هذا عمق وسطينا يا رب أمين. عايزين نشوفك يا رب نحط يا رب حياتنا قدامك يا رب نحط وقت عبادتنا يا رب حياتنا قدامك يا رب تملكنا أنت يا رب وتسود علينا يا رب باسم يسوع.
منك يا رب، اعلن بين ربوة ابرع جمال من كل بني البشر. يسوع ليس مثلك في كل. غمض عينيك، غمض عينيك من فضلك، بص عليه وقول يا رب احبك يا رب، في زيك يا رب، اسمك عالي يا رب، معروف، قدير، مشير، ابا ابديا رئيس السلام. مبارك اسمك يا رب. قول يا رب انت يسوع، انت مخلص، انت فدية، انت حبيبي، وانا ماليش غيرك يا رب، نحبك يا رب، نقدم لك شكر قلوبنا، نقدم لك فرح قلوبنا، نبتهج في محضرك يا رب، نفرح بك يا ملك. اعلن بين ربوة الافرع جمال مالكي وسيدي يسوع، مشتاق لهما، مشتاق لهما، رجاء الشعوب، نور العالمين يا يسوع، أعلن بين ربوة
صغير من اللي انت عملته عشان دي حقيقة كل واحد فينا رغم الحياة اللي عشناها الماضي يا رب والسنين اللي فاتت والسنين اللي جاية يا رب واليوم فيها يشهد عن حبك يا رب يشهد عن أمانتك بيقول فخرج قايين من لدن الرب وسكن في أرضه
جود شال قيان، مشي قايين من قدامه بيرو. كان حزين وكان تعبان وكان زعلان، وعكسه خالص فالعروس نشيد الانشاد فصح خمسة كده، حبيبي ابيض واحمر معلم بين ربوة، رأسه ذهب إبريز، قصصه مسترسلة حالكة كالغراب، عيناه كالحمام على مجال المياه مغسولتان باللبن جالستان في وكبيهما، خداه كخميلة الطيب وأكلام رياحين ذكية، شفتاه سوسن تقطران مر المائع، يداه حلقتان من ذهب مرصعتان بالزبرجد، بطنه عاجل أبيض مغلف بالياقوت الأزرق، سقاه عمودة رخام مؤسستان على قاعدتين من إبليس، طلعته كلبنان فتى كالأرز. فرق كبير قوي اللي قاعد قدام محضر الله يعرف يوصف على طول، قالوا له مين حبيبي ده؟ مين حبيبي ده؟ على طول ما فكرتش، ما قالتش هو حبيبي كان، لا حبيبي أبيض، عارفه عارفه توصفه، عارفه تجيبه. يا بختها، مش يا بخت القايين اللي بعيد عن وجه الرب ومش عارف الرب. عشان كده تعالوا قولوا يا رب خدني الى محضرك، انفرد بيا، وريني نفسك، فرحني بيك، خليني اشوف جمالك، خليني المس روعتك وحلاوتك. يا بختها اللي معاه على طول عفاه، على طول عارفه. هتقول له مين؟ هو يقول لك اهو. لكن هيقول للقايمين، هيقول لك هو يعني. تعالوا قولوا كده، يا يسوع يا غالي على جبل عالي انفرد بيا.
ثواني ثانية